الشتوية باسطنبول منتذكرها من المسلسلات التركية. كنا نشتهي نجي على تركيا ونقضي فيها شتوية، شتوية باردة بس البطل فيها ما بيبرد. بينزل من سيارته ومعه حبيبته، بيقعدوا بكافيه خشبية جنبهم في شومينيه، وصوت سيزن أكسو عم بتقول وهنن عم يحكوا ويخططوا لمستقبلهم تحت صوت المطر. بس بواقعك شتوية اسطنبول باردة كتير، والبيت بعيد كتير عن أي مكان حتكون فيه. هون بدك تتأقلم مع تقلبات الطقس وتحضر حالك للمطر والثلج والشوب والغيم والضباب. المطر لما تنزل فجأة بتغسلك تغسيل، لهيك الأناقة عمل شاق وخطير باسطنبول. اسطنبول مدينة ملعونة، بتزعلك وبتراضيك. صحيح بتحممك بالمطر فجأة، بس كمان رح تطلع بالباص بعد كم دقيقة بتحس بدفى خفيف برجليك. أوف ما أحلى الدفى، ما أحلى الشتوية. وأنت طيب وبتحب الشتوية وبتحب اسطنبول. حبات المطر عم تخبط على شباكك والناس برا حاملين شماسي. المنظر كأنه من شي مسلسل. بتسند راسك وبتضحك. أوف شو حلوة الشتوية من ورا شباك الباص، شو حلوة الشتوية وانت دفيان. لما توصل على المحطة رح يبلش مخك يعد كم حارة وكم طلعة ونزلة وشارع بقيان لتوصل. بنص الطريق بتصدف شب عم بيبيع شماسي، بس انت نسيت شمسيتك بالبيت. بس معلش، انت تعبت كتير هالشهر وبردت كتير اليوم، تستاهل ترفه حالك وعمره ما حدا يورث من بعدك. اشتريها وانبسط. رح تشتريها وتشغل موبايلك اللي صفيان فيه شحطتين شحن وتصور المطر من تحت الشمسية. بلش الهوا يضرب الشمسية ورجعت تبللت وجسمك برد كتير لأنه فات المي لجوا الجاكيت، بس أنت مبسوط. مو شي غريب؟ حدا معتر مثلك ليش مبسوط؟ لك حتى أنت مستغرب. بس إيه، الشتوية باسطنبول حلوة. صحيح شتوية المسلسلات معباية دفا ورفاهية، بس شتويتك كمان فيها تفاصيل حلوة. الكرسي الفاضي بالباص اللي نادر لتلاقيه، الهوا السخن على رجليك بالمترو، الشمسية اللي بتشتريها صدفة، كاسة الشاي السخنة، القهوة بكافيتيريا البلدية، السمت السخن وانت رايح على الشغل، كاسة سحلب على شي ساحل. هدول تفاصيلك اللي معلقينك باسطنبول. وليكك عم تشوف توقعات الجو وبتعرف انه بكرة حينزل مطر ورح تروح على الشغل وتنسى شمسيتك مرة تانية.